الحبايب ديالي، اش كتعملوا؟ نعستوا ولا باقي؟ عرفتوا باش نجاوب على boîte questions ديالكم؟ عرفتوا هايد هاد الميساجات. خلود توحشناك، خلود بقات تظهر علينا بزاف، خلود كنتوحشك، خلود كيعجبنا l'activité، كيعجبنا كيفاش كدوز حياتك في النهار، كيعجبنا الحياة البسيطة والورديه ديالك كيفاش كتشاركها معنا. ما كرهتش والله ما كرهت، ولكن دابا رجعت لكم بقوة وغنبقى ن partager معكم ونكون معكم دائما. الحاجات اللي كنلبس عليا ولا اللي كنلبس على ادم، ولا ملي كنعمل matchy matchy ثلاثة بينا انا وعماد وادم، كيعجبكم كيفاش كنسق الالوان اولا كيفاش كنخلق الجو. عافاك partager معنا ملي شريتي الحوايج لادم، partager معنا ملي شريتي الحويجات راسك. خلود مالك تعبانه؟ عاودنا. انا والله الا البارح طلعت نربط، كنت عاوله نبات وبات وما نعشي مزيان، والطريق والسمير عليها كنت عيانه اليوم، حسيتو بيا واخا زعما هضرت معكم وداكشي حسيتو بيا. المهم ها انا رجعت لكم وسقسيني ونجاوب على boîte questions ديالكم، partager معاك على ميساجات عندي. ما كاين غير توحشناك، ما تبقاش تغبر علينا، كنحبوك تينا وادم، كيعجبنا تعاملك في العائلة ديالك الصغيرة تينا وادم وراجلك. بقى تشارك معانا، بقى ت partager معانا. انا قلت لكم والله الا غير مخربقه، نتوما عارفين دابا جا جورت بالزربه داكشي بالزربه داكشي جا سبحان الله هكذا، يعني باقي كنترصى، خصني ترصى في الدار ديالي جديده، نعاود الامور ديالي، باقي شوية تخربيق. فمع جا ادم مرض، الامتحانات، انا بيدي كنت مرض، انا ليلة العيد كنت مرض عمري نساها. ايوا في الخير غتبقاو تشوفوني دابا وما تبقاوش توحشوني، تطلع لكم في راسكم صاحبتي انا رجعت، وباش اي يتوحشك الخير والربح. الله يعطيك ما كتمنى، الله يفرحكم، الله ينجحكم، الله يرزقكم ذرية صالحه، الله يجوجكم، الله يعطيكم اي حاجة مزيونه في هذه الدنيا يا ربي الحبيب، يعطيكم كاع ما كتمنوا، ويبعد عليكم شر الخلق، يبعد عليكم اي حاجة قبيحة، ويفتح لكم باب الرزق، ويفتح لكم باب التيسير والفرحه، ويلاقيكم ربي بالناس مزيانين اللي بحق قلبكم. اختكم عيانه وعييت بصح، رجلي ما كنحسش بيهم. نتوما شفتوا الحمد لله يا ربي، انا اي حاجة كنستعملها وكتعجبني كن partager معكم. انا استعملت بيديكور وعجبني بزاف ديك la gamme، كيجي pack كامل تبارك الله فيه كلشي. نمشي الحبيبة ديالي نبدل عليا، نعمل skincare ديالي، نعمل بيديكور رجلي، نعمل شوية رجلي يرتاحوا ونطلل عليكم. قسما بالله العلي العظيم الا محتاجه نمشي نسبا، ولكن تنغدا كنقول عاد نمشي. المهم نحاول نرتاح اليوم واحد شويوش، وغدا انا عارفه غدا عندي النهار عامر، ولكن ما كاينش غدا يكون الحد. المهم نمشي نرتاح ونطلل عليك، صبر واحد شويوش.